مأمون بالزمانات كان لك علي 200 ليرة دين، مو؟ مظبوط. دينت الأمسا. هاي 100، تفضل. 100. 100 ليرة. ايوه. خالد؟ ايه. وانت زدك مني 200، هاي 100، ضلك عندي 100. ماشي. مظبوط؟ طب يا زلمه انت لك عندي 200، مظبوط؟ 200 مظبوط. هاي 100. ضلوا 100؟ ضلك عندي 100. ايوه والله حلوة. مأمون هلا انت كان لك علي 100 قبل شوي، وفيتك 100، ضل شاد 100. هاي 100، هيك انا وانت خالصين. خالصين. ما بترد تطالبني؟ مظبوط. هاك خالد هاي ال 100 وياك زاد خالصين هيك. مظبوط 100. تمام؟ طب يا زلمه ضلك عندي 100، هاي 100، خالصين. هيك خالصين؟ خالصين. ما حدا له على حدا؟ 100 100. مسامحين يعني الكل؟ مسامحين. خالصين. ارجع على الجيب؟ على الجيب. يا رب. الحمد لله.